السيد الغالي أبو ياسر جدي. تفضل أبو ياسر. قصيدة شعر إلى بيت الشامع وإلى كل شباب دير بعلبيم من أبو ياسر الغالي. تفضل. شكرا كثير لك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله مساءكم. أنا لا أعرف الجميع لكن كلها وجوه نيرة. طلب مني أن أقول كلمتين مختصرتين ترحيبا بالضيوف الأكارم سوريين أردنيين ومن جميع بقاع الأرض ومن شاركنا هذا الفرح. بدنا نمشي هنا بس أنا كرمال أبو فراس الغالي. طبعا الاعتراف بالفضل من شيم الكرام، ونحن نعترف بفضل الشعب الأردني علينا وعلى كل من داس أعتابه. لذا فإني أقول ولا زغرة بأحد، أول مراد النول ينسج هالعبي، أول ما فكر النول إنه ينسج عباه. أول مراد النول ينسج هالعبي، أول مرايد النول ينسج هالعبي، ويحيك للعالم عبايم الصبي، أو من قبل ما ينحط عالراس العقال، وتنفرش بالديوان فرش المرتبي، أو من قبل ما تنكوي عالنار تلال، والموأدي تشوي على جمر الظبي. أو من قبل ما ينكشف معدن هالرجال، والخيل تصبح في الحروب مجربي، أو من قبل ما تنعرف حربات الطوال، وتتدنس الحرة على فراش السبي. كانوا قبل كل هذا كانوا نشام الأردن بقول وفعال، والمجد كان ببيتهم بعده صبي. كانوا نشام الأردن بقول وفعال، والمجد كان ببيتهم بعده صبي. وهلأ وبعد ما زاد بالناس الجدال، وتاهوا ما بين العبقري وبين الغبي، وتاهوا ما بين الفاجر وابن الحلال، والناس تتباهى بفعل الأجنبي. حلوا لكم يا أهل الأردن النشامة، حلوا لكم من بعد ما طال المطال، والمجد يرجع لكم مطرح ما ربي. أنا ماني مجهز حالي، هذا اللي حضرني، وكل المحبة للشعب الأردني الشقيق اللي هو أهل الكرم وهو مفتاح الكرم. حياكم الله.